السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ولاء العدلي. النهاردة هعمل معاكم روتين بسيط. زي ما انتم شايفين كده كنت عاملة سمك مقلي وسمك في الفرن. وكنت جايبة بطيخة كده حلوة جميلة، زي ما انتم شايفين كده لونها احمر، طلعت حلوة جدا. دلوقتي كده بغسل شوية مواعين كده صغيرين. والروتين ده انا عاملاه بقالي حوالي 10 ايام او اكتر من 10 ايام، وما كنت عايزة اركب عليه الصوت وما ركبتش عليه الصوت. يدوبك لسه مركبة الصوت دلوقتي عليه. هنا كنت عاملة جلاش، ده جلاش بالمكسرات. كنت عاملاه كده كده بطريقة جميلة كده وسهلة. كنت عاملة جلاش قسمها على نصين، نص تحت وحاطة الحشوة ونص فوق، وبعد كده بقطعه، وبعد كده بحط السمنة عليه، كوباية سمنة صغيرة كده. انا بمسح البوتاجاز كده بس بطريقة ما دعكتوش، يعني هو كان نظيف فمسحته بس، لان انا ايدي فيها على طول البوتاجاز بالذات. زي ما انتوا شايفين كده، ثواني عملت. لما بتحطي في الفوطة شوية خل بيخلي البوتاجاز بس كده. هنا بعمل السردين، بتبله زي ما انتوا شايفينه كده. تبلته بشوية شطة هريسة. وهنا بقى هقليه. بس انا هعمل السمك ده النهارده هعمله بالنشا، هقليه بالنشا مش بدقيق.
كده انا بقلي السمك زي ما انتوا شايفينه كده. بصوا شايفين منظره. قلي السمك بالنشا بيخلي السمك هش كده وجميل وخفيف. ده السمك اللي انا عملته في الفرن، شايفين شكله جميل جدا. الكاميرا اتقلبت، معرفش ليه اتقلبت كده يعني فجأة، ما هي دايما لازم الكاميرا تقلب معايا. ده السمك اللي انا عملته في الفرن بالزيت والليمون، وحطيته تحت الشوايه، مش بحطه في الفرن. بس كده انا خلصت كده الاكل خلاص. شايفين شكله. هنا في الحته دي نسيت اقفل الصوت. ده السمك السردين المقلي، وده السمك اللي تحت الشوايه. اكله سهله جدا وبسيطه. ودي البطيخ بتاعتي اللي قطعتها مكعبات. ودي التتبيله اللي بقت من السمك، بحطها كده بعد ما اسوي السمك بالشكل ده. كان جميل جدا. ويا رب الفيديو بتاعي النهارده يعجبكم، ولو عجبك الفيديو بتاعي متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب.